وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الفضلاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وينعقد هذا المجلس الثاني في هذا الموضوع المشار إليه بتكوين الملكة 38 و400 وألف من الهجرة النبوية الشريفة على صاحبها رسول الله الصلاة والسلام. كنا قد ابتدأنا في المجلس الأول ببعض المقدمات، وهذا الموضوع كما أشرت في أوائله يتعلق به جملة وعدد من المقدمات. حرصت أن أذكر الأوائل منها التي تؤسس لهذا الموضوع، وإن كانت ليست متمة له، وبحسب ما يكفي من الوقت في هذا المجلس نستكمل القدر الممكن على أن يكون هذا مفتاحا معرفا، واستتمام الموضوع يصح فيه إما أن يكمل في لقاءات سابقة إن شاء الله بعض المقدمات التي يرى أنها ذات شأن فيه، ومن وجه آخر فإن طالب العلم يستكمل بنفسه ما يلزمه أيضا. وكان المجلس الأول انتهى الحديث فيه في مقدمتين، نذكر الخلاصة فيها حتى نتصل بالمقدمة الثالثة التي نبدأ بها هذا المجلس. كانت المقدمة الأولى في الملكة من حيث هي مجردة، وقيل هنالك بأنها اختصاص في مدرك العقل وجوهر النفس. ثم المقدمة الثانية كانت في علاقة الملكة بالمقدمات، وقيل إن العلوم، علاقة الملكة بالعلوم وبخاصة بعلوم الشريعة واللغة، وقيل هنالك إن العلوم في الجملة على قسمين من حيث الغلبة وليس من حيث الإطلاق. وهنالك القسم الأول وهو العلوم الفقهية بذاتها، وليست الفقه المعين باصطلاحه الخاص، وإنما هي العلوم القائمة على الفقه. وهنالك العلوم الجمعية القائمة على الجمع والإحصاء. وما من علم من علوم التفقه إلا وهو متصل بالجمع، وما من علم من علوم الجمع إلا هو متصل بالآخر أي بالفقه. ولكن بعض العلوم يغلب عليها هذا الطبع، وبعض العلوم يغلب عليها هذا الطبع، وقد تؤخذ بعض الصور من هذا العلم أو ذاك العلم فيكون صاحبها إما على القسم الأول أو على القسم الثاني. والقسم الأول في الجملة أرفع رتبة من القسم الثاني، وهذا له دلائل كثيرة من الشريعة، ومن أخصها قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. فالدين هنا اسم لجميع الدين بعلومه ومعارفه وما يتصل به أيضا، حتى من جهة فقه اللغة وبيانها وما إلى ذلك. ومحل العناية في هذه المقدمة لا يتعلق بالإدراك. المقدمة الأولى التي هي الملكة من حيث هي مجردة محل العناية فيها يتعلق بالإدراك. أما هذه المقدمة فمحل العناية يتعلق بالتمييز، بتمييز الحال في اتصال المكلف والناظر من طلبة العلم باتصاله وما يأخذه من العلم بالملكة على وجهها المناسب. وهذا فيه درجتان، متأخر عن الدرجة والرتبة الفاضلة التي هي رتبة التفقه. الدرجة الأولى وهي درجة وإن لم تكن فاضلة إلا أنها في جملتها محمودة، وهي الدرجة التي يغلب فيها الجمع.
ولكن صاحبها يعرف أنه يغلب عليه إيش؟ يغلب عليه الجمع، وأن اتصاله بالدرجة أو بالقسم الأول اتصال ضروري، أي بمقتضى الضرورة العلمية وقدر من المحاولة البسيطة، لكنه ليس من أصحاب القسم الأول في أي علم من العلوم. فهؤلاء الناظرين على هذه الدرجة حالهم فاضلة حالهم مفضولة باعتبار درجة التفقه، أليس كذلك؟ ولكن حالهم فاضلة باعتبار أنهم يعرفون ما هم عليه، ولحرمة الشريعة، تأمل في هذا، ولحرمة الشريعة كان العلماء رحمهم الله يغلب عليهم الورع حتى لا يتقحمون الدرجة الأولى تقحما كثيرا، أو الرتبة الأولى تقحما كثيرا، وينقلون حتى تجد بعض الكبار تند بعض المسائل عنده، مع أنه بالإجماع من أصحاب الدرجة الأولى ومن بصراء المتفقهين، ولكن قد تعرض له وتند في حاله بعض المسائل، وإنما نقول تند باعتباره من البصراء أو الانطباعيين في فقه الشريعة، ومع ذلك تند بعض المسائل يرجعها إلى القسم الثاني، فيكتفي في الفتوى فيها فلا يقول فيها بالاستدلال، وإنما يجري فيها التقليد المحض، وليس التقليد الذي قد يرتبه دليلا. فمثلا الإمام أحمد رحمه الله قد يقول في مسألة فيقول هذا ما يقوله عمر، أو هذا فعل عمر، هنا ليس هو على سبيل الجمع والنقل، لأن عنده أن هذا وجه من إيش؟ هذا وجه من الاستدلال. لكن الشيء الذي يند كأن يقول الإمام أحمد في مسألة ما كان الحسن يقول ذلك، مع أنه ليس من أصوله أن قول أحد التابعين محل إيش؟ للاحتجاج، لكن لما يقول ذلك؟ لحرمة الشريعة عنده، وهذا يند في مثل حال الإمام أحمد، يند في حال الإمام أحمد باعتبار أن الغالب عليه، لأنه من ذوي الاجتهاد الواسع أو ما يسمى بالاجتهاد المطلق، أو نقول من أئمة الفقه وبصراء الفقهاء، أو من الذين انطبعت لهم العلوم الشرعية انطباعا. فالدرجة هذه الفاضل فيها أن صاحبها هي مفضولة باعتبار الدرجة الأولى، ولكنها فاضلة باعتبار أن صاحبها يعرف حاله. ولذلك لما قسموا الفقه وقسموا الاجتهاد وضعوا درجات للمجتهدين، وكثر اسم التقليد وزيد في حال التقليد، ورفعت نظرية الاجتهاد المطلق إلى درجة من المثالية أحيانا، وهذا عليه أسئلة ومراجعات وبحث في كلام العلماء المحققين رحمهم الله في هذه المسائل. ولكن المقصود أنه من فاضل الحال في هذه المقدمة، وهي الملكة وعلاقة الملكة بالعلوم، أن يعرف الإنسان أو الناظر أو طالب العلم أن يعرف حاله، وهذه الدرجة إذا أصابها اتقى التقحم في العلم، وهو يظن نفسه فقيها فيه وهو ليس فقيها فيه. ولا سيما أن الفقه والملكة التي قيل فيها ما قيل في المقدمة الأولى هي في أصلها كما أشرت ملكة يعني يؤتيها الله سبحانه وتعالى من يشاء،
هي قدر زائد على مطلق العقل، ولذلك قيل هي اختصاص، هي قدر زائد على مطلق العقل. ولهذا الاكتساب من لم يؤتها ابتداء في خلق الله له، الاكتساب مهما تكلفه لا يجعله من أهل القسم الأول. ولكن لأن القياس فيها ليس حسيا لا يقع فيها التمييز، ولذلك قلت من فاضل الحال في هذه الدرجة والمقدمة حسن التمييز، بخلاف الأمور الحسية فإنها مقيسة. فمثلا الحفظ هو جمع، أليس كذلك؟ ولهذا ميز عند المحدثين من كان حافظا متقنا ومن كان في حفظه شيء، لأنه من حيث القياس يمكن قياسه، هل يحفظ له أخطاء أو يحفظ له أوهام أو ما إلى ذلك، فالحفظ يمكن قياسه في الجملة. بخلاف الفقه فإنه قد يقع الإنسان على أنه كذا أو كذا. قد يقول قائل: وإذا قدر أن شخصا وقع له التوهم في هذه الحال فما المشكل في ذلك؟ نقول المشكل في ذلك إذا تقحم في مسائل الشريعة قولا أو في محاكمة أقوال العلماء أو في الترجيح أو في الجزم في بعض النوازل أو في البت في بعض الأمور الخاصة أو العامة من مسائل أحكام الشريعة، يظن نفسه ممن أوتي الفقه وهو ليس من أهل الفقه بهذه الدرجة، وهذا ليس بالضرورة أنه يكون على الإطلاق. وكما قلت إن الإمام أحمد رحمه الله كمثال قد يند له في بعض المسائل يقول قال فيها الحسن، فكذلك طالب العلم قد يؤتى فقها في بعض الأبواب أو بعض العلوم أو بعض المسائل والاجتهاد يتجزأ، وإن كان من حيث النظرية اختلفوا هل الاجتهاد يتجزأ أو لا يتجزأ، لأنه إذا قيل يتجزأ نقصت حال المجتهد المطلق عن الشروط، فلماذا لم ينتج الاجتهاد الحكم مع استتمام الشروط؟ المنطق يقول أنه إذا اجتمعت الشروط يوجد الحكم هنا، فهذا مشكل عند من على القول بتجزؤ الاجتهاد، ولهذا منعه طائفة باعتبار هذا المنطق الأول، وبعضهم صححه باعتبار الوجود، لأن الوجود يدل على أن الاجتهاد يتجزأ ولا بد. الوجود يدل على أن الاجتهاد يتجزأ ولا بد. هذا تمانع من حيث بين النظرية المجردة وبين التطبيق لمسألة نظرية الاجتهاد، وقد يكون السبب في هذا التمانع بين النظرية والتطبيق صياغة نظام الاجتهاد عند الأصوليين المتأخرين، وبالذات الذين كتبوا فيه وهم على التجريد العقلي في كتابتهم. فإذا لئلا يتقحم في الشريعة ويقول في الشريعة ما ليس فيها، وليكون معتدلا أيضا لا يكف عن القول فيما كان بينا. على كل حال لعل المقصود بان من جملة هذه المقدمة، وإن كان الكلام ربما فيه بعض الإجمال أو الإشارات أكثر مما هو على سبيل التفصيل مراعاة للوقت. المقدمة الثالثة: علاقة الملكة بعلم أصول الفقه، باعتبار أن هذه الدورة مقصودة في علم الأصول أو جزء كبير منها مقصود في علم الأصول. علم الأصول في حقيقته يعتمد على ركنين. الركن الأول يتعلق بتسمية الأدلة وما يتصل بهذه التسمية من رتب الأدلة وما إلى ذلك، والقسم الثاني يتعلق بالبيان والدلالات، وهذا في جملته
هذا في الجملة مأخوذ من كلام العرب، والأول في الجملة شرعي. وإذا نظرت إلى هذين الركنين، وإن كان هناك تتمات لهذين الركنين وما إلى ذلك كالنظر في الاجتهاد وحال المجتهد إلى آخره، وما يتفرع عن الدليل والدلالة من الأحكام وتقسيم الأحكام إلى التكليفي والوضعي إلى غير ذلك، هذا متضمن في هذين الركنين، إما في أحدهما أو يكون متضمنا بينهما ومشتركا بينهما. هذا العلم إذا نظر إليه بهذه الصورة من جهة تسمية الأدلة، فهو لا يبحث في تعيين أصل الدليل الشرعي، لأن هذا من العلم البديهي المحكم، والمقصود بأصل الدليل الشرعي الذي هو القول بأن الدليل هو الكتاب والسنة. فما جاء علم الأصول ليكرر هذه المقدمة وينتهي بها، لأنه لو كان بهذا القدر من الإجمال لما كان علما مختصا بهذه الصفة، لأن هذا من المحكم ومن الظاهر ومن البديهي عند المسلمين أن الشريعة وأن الدين وأن أحكامه والتشريعات والتصديقات دليلها الكتاب والسنة، ولكنه جاء ليفصل كلمة الدليل. ومن هنا وجد ما يسمى بدليل القياس والاستحسان والمصلحة المرسلة والاستصحاب إلى غير ذلك، وجاء ليضع نظام البيان على مطابقة مراد الشارع فيما بحث في أحكام الدلالات وما يتولد منها، ويرتب مراتب الأحكام التي قصدها الشارع في شريعة الله سبحانه وتعالى، ورتب هذه الأحكام من حيث الوجوب والاستحباب والتحريم والكراهة والإباحة وما يقابل ذلك في الأحكام الوضعية إلى غير ذلك. إذا تصور هذا فالحقيقة أن علم الأصول لا يعرف أصل الدليل، وإنما يعرف بتفصيل الدليل ونظام الدليل ومراتب الدليل. ولذلك بعد أن يتجاوز الدليل الأول الذي هو الكتاب والسنة ويأتي لما يسمونه الدليل الثالث الإجماع، تقع هنا بعض المقدمات التي فيها الجدل. ولذلك أصل دليل الكتاب كما نعلم لم يقع فيه نزاع، ويستحيل أن يقع فيه نزاع عند المسلمين كضرورة شرعية لإيمانهم ودينهم وإسلامهم. وكذلك السنة، وإن كان الكلام في مسألة الآحاد والمتواتر وما يفيد العلم وما يفيد الظن هذا بحث آخر، لكن الأصل في دليل السنة لم يقع عليه نزاع. لما نأتي إلى دليل الإجماع تجد أن بعض النظار من البداية تكلم في دليل الإجماع، كالنظام مثلا إبراهيم بن سيار النظام من علماء المعتزلة، وسؤاله على الإجماع من حيث الإمكان، سؤاله على الإجماع من حيث الإمكان هذا سؤاله المقصود في الحقيقة، ولم ينكر الإجماع كإنكار لدليل شرعي لذات الإنكار أو ما إلى ذلك، لا، هو سؤاله على الإمكان. طبعا هذا السؤال مجاب عنه، هذا السؤال مجاب عنه، رأي النظام عليه معارضة وأجوبة معروفة. لما نترقى بعده للدليل الذي فوقه من حيث العدد، وهو دليل القياس على طريقة الأكثر الذين يجعلون الدليل الرابع القياس، بل بعض الأحناف يقول أصول الأدلة أربعة: الكتاب والسنة والإجماع والقياس، ثم يجعل ما بعد القياس في القسم الثاني، أو نقول الأصول ثلاثة والقياس يبدأ يكون فاتحة الأدلة القسم الثاني. هذا هو الشر والذي عليه الأكثر، إنما ليس المقصود هذا. المقصود أن القياس الإجماع تلقى سؤالا مشهورا من بعض النظار وأخصهم النظام، أليس كذلك؟
لما نأتي للقياس نجد أن القياس تلقى أسئلة أقوى من الأسئلة التي وردت على دليل الإجماع، وصار ينازع فيه من له عناية بالسنة والاتباع، وهم الظاهرية الذين لم يقولوا بدليل القياس. وإن كان القياس من حيث هو حقيقة وجوهر في الاجتهاد ربما يتعذر سلامة أو انفكاك، بعبارة أدق يتعذر انفكاك الفقه في الشريعة عنه. القياس من حيث هو جوهر يتعذر انفكاك الفقه عنه، وهذا الذي جعل بعض الأصوليين كأبي حامد لا يجعله أصلا في الأدلة. وترى أن الظاهرية الذين قالوا بنفي القياس وجعلوا الدليل هو النص هذا هو المقدمة البديهية المنتهية فقط فيها الكلام على مسألة العلم والظن في السنة. الكلام فيما بعد النص، ابن حزم والظاهرية نظموا ذلك بما يعرف بدليل النص الذي جعله أبو محمد بن حزم رحمه الله 7 صور. تجد أن بعض هذه الصور بعضها يتعلق بدلالات الألفاظ، لكن بعضها هي صور عقلية في حقيقتها مأخوذة من دليل القياس، وهذا الذي يجعل القول وجيها حينما يقال بأن جوهر الفقه لا ينفك عن القياس، لأن الفقه في حقيقته إلحاق. ليقرب هذا المعنى بصورة أبين أو بصورة بسيطة، إذا أجريت الفروع المقدرة في أحوال المكلفين سواء المسمات والطارئة وما إلى ذلك، هل كل حال من هذه التصرفات وأحوال المكلفين يلاقيها نص من الكتاب والسنة مطابق لها؟ هذا أمر بديهي أنه ليس كذلك. أليس كذلك؟ لا أحد يقول بهذا، لا الظاهرية ولا أحد العلماء ولا أحد يقول بذلك البتة. وإذا كان كذلك علم أن هذه الفروع التي مهما استجدت الفروع والتصرفات والأحوال والنوازل العامة والخاصة، ومهما فرع الفقهاء من الفقه الافتراضي أو ما يسمى بالفقه التقديري، أي فرع من هذه التقديرات أو النوازل أو خلاف ذلك فإنها كنتيجة بإجماع العلماء يقولون حكمها مستوعب في الكتاب والسنة، أليس كذلك؟ ويمكن إعطاء الحكم لها سواء كان حكما تكليفيا أو كان حكما وضعيا. وإذا كان كذلك، وهذه حقيقة علمية مجمع عليها، بان لك أن الفقيه لا بد أن يلحق، لأنه لا يتصور إلا أحد تقديرين، إما الإلحاق أو المطابقة. الأفضل درجة المطابقة، ولهذا الأحكام اللي فيها مطابقة تجد في الغالب هي مادة الإجماع، أليس كذلك؟ مثل وقت الصيام ومثل عدد الصلوات ومثل الأحكام المجمع عليها، لأن أدلتها أدلة مطابقة. فما لم يكن مطابقا فيه إلحاق، لا يخلو من مادة الإلحاق بوجه من الوجوه، سواء الإلحاق القياسي أو الإلحاق من وجه آخر. إذا تبين لنا هذا لعله يصبح قد اتضح أن علم أصول الفقه من أخص العلوم اتصالا بالقسم الأول من أقسام العلوم، أن علم الأصول علم فقهي بذاته ونظرية بذاته، والجمع فيه غريب عليه وطارئ فيه. هنا للعرض لهذه المقدمة أحد طريقتين
إما طريقة النظرية وهي أقوى في التحريك في الترتيب العلمي، وإما طريقة الشواهد والأمثلة، وهذه أدنى ولكنها تتصور أكثر، ولذلك سنحتاج إليها حتى تكون الصورة منتظمة أكثر. لماذا قيل بأن علم الأصول من أخص العلوم اتصالا بالقسم الأول، وهي العلوم الفقهية؟ وقيل نقول هنا بأن الجمع فيه غريب عليه. لماذا؟ لأنك إذا نظرت للشعر مثلا فهو كما قيل سابقا هو انطباع بذاته، حتى يكون شاعرا لا بد أن يكون قد أوتي هذا الانطباع. إذا نظرت إلى العلم المجاور لعلم الأصول والمتصل به وهو علم الفقه، الصحابة رضي الله عنهم نقل عنهم فروع كثيرة في الفقه، فتاوى الصحابة، أليس كذلك؟ انظر في مصنف ابن أبي شيبة أو مصنف عبد الرزاق، أو في آراء المتقدمين وما يقوله مالك تارة في الموطأ إلى آخره. هذا أمر بديهي في الإدراك، لكن ما هي نصوص الصحابة في طرق الاستدلال واصطلاحاتها وأنماطها وما إلى ذلك إلى آخره؟ ما سميت. لماذا ما سميت؟ لأن هذا العلم بذاته علم فقهي انطباعي في نفس الاجتهاد. الفقه هو نتائج وأحكام، يمكن من جمعها ولو غلب عليه الجمع أن يستفيد منها وأن يفيد غيره، أليس كذلك؟ وكان جملة من أصحاب الفضل والعلم يفتون بما تقرر في بعض المتون الفقهية واستقر عليه الأمر، وإن كان ذلك كما قلت لا يعني أنهم بعيدون عن الفقه بمعناه الشرعي اللي هو الفقه في الدين، لا يلزم هذا كما قد يتوهمه بعض الناظرين في المسائل. لكن على كل حال من يحفظ متنا في الفقه عنده آراء فقهية مسمات، يجوز كذا ويحرم كذا ويصح كذا ويشترط كذا، أليس كذلك؟ عنده عشرات ومئات الفروع التي قابلة للعمل بها ولإعطاء حكمها للمتلقين، ولا سيما إذا كانوا في مذهب معين فيفتيهم بما استقر بهذا المذهب. لكن الأصول وإن كان قد يقع للإنسان، هذا أمر بديهي أنه قد يقع للإنسان أن يحفظ متنا أصوليا أو منظومة أصولية، ولكن استفادته من هذا المتن من حيث الحفظ ستكون أقل مما يقال في علم الفقه. ونسبة القياس في الأصول أضعف منها في علم النحو، يعني علم النحو أقرب إلى أن يستفيد من جمعه من علم الأصول. ولذلك من يحفظ أو من يعرف الأصول بحفظه يصبح جامعا لعلم الأصول، لكنه ليس أصوليا بمعنى فقيها في علم الأصول. علم الأصول بطبيعته كما قلت هو علم انطباعي مثل علم العروض. في الشعر كان الشعراء يقولون الشعر في الجاهلية وما يعرفون شيئا اسمه بحر الوافر والطويل والبسيط إلى آخره، ومع ذلك تجد أن قصيدة الشاعر من شعراء الجاهلية لا تنخرم عن هذا البحر إذا ابتدأ به، أليس كذلك؟ لما جاء الخليل وبعض أئمة اللغة واستقرأوا شعر العرب ونظموا وجدوه منتظما متسقا. لماذا؟ لأن الشعر بطبيعته ليس اكتسابا، نسبة الاكتساب فيه ضعيفة، تأثيرها جدا، هو انطباع في أصله. لما نجي لعلوم الشريعة هي درجات. علم أصول الفقه وإن كان الجمع فيه مفيدا، من يحفظ متنا أو منظومة لا شك أنه قد أتى علما
جمع علما وحفظ علما، وقطعا أيضا أنه سيكون مستوعبا لقدر من هذا العلم، ليس معناه أنه يجمع ولا يدري ما يقول، لا ليس كذلك، لا يوجد حفظ، وهذا كله جدل وهمي. من يقول إذا حفظت ما الفائدة أن تحفظ وأنت لا تفهم؟ لا يتصور أن شخصا يحفظ بلغته التي يتكلم بها شيئا إلا هو يعرف جزء، لكن يزيد وينقص. ولكن هذه أسلوب أحيانا بعض الناس أو بعض من له غرض أحيانا يريد الإبعاد عن بعض الأمور فيستعمل مثل هذا، حتى ادعاه من ادعاه جهلا منه في حفظ كتاب الله. قال الأهم المعرفة بتفسير القرآن، المهم التدبر. هذا قانون جاهل. حفظ القرآن مقصود لذاته، ولا يتصور أن حافظا للقرآن مهما كانت حاله ليس من أهل العلم والبحث العلمي، لكن يبقى أنه عارف أن الله يسر القرآن كما قال ربنا جل وعلا ولقد يسرنا القرآن للذكر. ولا يتصور أن شخصا يسمع خطابا بلغته إلا ويدرك جملته وكثيرا من تفاصيله، وربما أكثر التفاصيل بحسب حال الإنسان. إذا تقرر هذا فيكون هذا العلم من العلوم التي يقصد إلى تحريرها على سبيل التفقه فيها، حتى يمكن بعد ذلك لآخذها، يعني علم الأصول يمكن لآخذه أن يستعمله في محله المناسب. ما هو محله المناسب؟ محله المناسب أن يؤثر في فقهك وفي دراستك للفقه وفي فهمك لأقوال الفقهاء ومآخذ الفقهاء وما يناسب وما لا يناسب، والقول المعتبر والقول الذي ليس بمعتبر، وطريقة الاستدلال وما إلى ذلك. فمن كان على درجة من الفقه في علم الأصول فقه الفقه على وجهه الصحيح، ومن لم يكن على درجة من الفقه في علم الأصول فيتعذر أن يكون فقيها في علم الفقه، وهو ليس فقيها في علم الأصول، لأن هذا العلم ينبني على هذا العلم، هذا العلم ينبني على هذا العلم. ولذلك لما كتب الأصول، علم أصول الفقه، كتب على أوجه وشاع في كلام الكاتبين والناظرين في صياغة هذا العلم ومن قرأه أنهم انتهوا إلى القول بأن ثمة ما يعرف بطريقة الفقهاء وما يعرف بطريقة المتكلمين، وهذا له تسبيب عندهم باعتبار طريقة تأسيس الأصول، هل هو استقراء الفروع أو ابتداء الأصول وتنزيل الفروع عليها من خلال استقراء أصول الشريعة. هذا وهذا كلاهما مستعمل وهو مراد به من حيث الغلبة، وإن كان هذا الإطلاق بكلمة المتكلمين والفقهاء صار فيها توهم باعتبار أنه ظن أن طريقة الفقهاء وهي طريقة الأحناف بريئة من أثر علم الكلام، وأن طريقة الجمهور هي ما تسمى بطريقة المتكلمين وأنها بعيدة عن الفقه، مع أنه يعلم أن أكثر المذاهب الفقهية أثر فيها علم الكلام هو المذهب الحنفي، وحتى المعتزلة انتسب بعضهم للمذهب الحنفي ولم ينتسبوا في الجملة لمذهب من مذاهب أهل الحديث. والصياغة من حيث أثر علم الكلام عليها كما هي واقعة في مثل المستصفى لأبي حامد والبرهان للجويني على الطريقة الكلامية، هي أيضا موجودة في كتب الأحناف، وكثير من الذين كتبوا في أصول الحنفية هم من المتكلمين، هذا صحيح. ولكن حتى يكون الكلام معتدلا ومنصفا، الأحناف بقدر ما أثر فيهم في متكلمتهم أثر فيهم علم الكلام، إلا أن سعة النظام الفقهي في مذهب الإمام أبي حنيفة
وكثرة الفروع الفقهية في مذهب الإمام أبي حنيفة وما إلى ذلك جعلت للأحناف حتى لمتكلميهم ظهورا فقهيا في كتبهم الأصولية، ولهذا تكثر فروعها. وكما تقرأ في الكتاب الفقهي في الكتاب الأصولي للأحناف الذي كتبه بعض متكلميهم ترى أثر علم الكلام فيه، فإنك أيضا ترى أثر الفروع الفقهية فيه. إذا جئت للمذاهب الأخرى، لمذهب الشافعي بالدرجة الأولى أو للشافعية بالدرجة الأولى، وللمالكية والحنابلة بعد ذلك، باعتبار أن علم الكلام أدنى المدارس التي أثر فيها هي مدرسة الحنابلة، وأضعف المدارس التي أثر فيها علم الكلام هو المذهب الحنبلي كما هو معروف. ولكن إذا أردنا أن ننظر في تطبيق وشاهد كما قلت يقرب المقصود من المقدمة، انظر مثلا إلى كتاب المستصفى لأبي حامد الغزالي. هذا الكتاب كتب في الأصول كنظرية، ولهذا قلت فيه الفروع الفقهية سواء الشافعية ومن باب أولى غير الشافعية، باعتبار أبي حامد شافعيا كما هو معروف، وقل فيه ذكر المذاهب الفقهية، وليس له صبغة من حيث الفروع، فهو عبارة عن نظرية في علم الأصول. وحتى أبو حامد رحمه الله لم يستكمل نظام هذه النظرية، وإنما أجمل بعض أجزائها وفصل في بعض أجزائها، وربما هذا يرجع إلى جزمه في مسائل، وأن بعض المسائل محل نظر عنده، ولذلك يأتي إلى بعض المسائل فيجملها في كلام يسير، وبعض المسائل يفصل فيها ويستطرد فيها، مع أنها من حيث الرتبة ربما رتبة المسألتين واحدة، أو ربما تكون المجملة أولى بالتفصيل من المفصلة. لكن لماذا؟ لأنه لا يقصد كتابة أصول الشافعية بانتظام حتى يعطي كل مسألة القدر الذي اعتيد لها، وإنما لأنه يكتب نظرية في علم الأصول. إذا قارنت هذا الكتاب مثلا مع كتاب شرح الكوكب في المذهب الحنبلي، هنا في شرح الكوكب ترى نفسك أمام كتاب النظرية فيه محدودة، وتسمية المسائل وجمع المسائل بمعنى يناسب مسألة الجمع، لأن فيه ذكرا مفصلا للمسائل الأصولية وكلام الحنابلة فيها واختلاف الحنابلة في بعض فروعها وما إلى ذلك، فغلب في هذا الكتاب الجمع. أو إذا جئت للعدة للقاضي أبي يعلى رحمه الله كذلك. لكن إذا جئت في المذهب الحنبلي نفسه إلى كتاب الواضح لابن عقيل، تجد أن كتاب الواضح لابن عقيل فيه درجة ظاهرة من النظرية الأصولية أكثر مما هو مجرد في الفرع الفقهي وترتيب المسائل الأصولية ترتيبا من جنس الترتيب الذي يذكره القاضي أو ذكره صاحب شرح الكوكب. هذا التفاوت في طريقة التصنيف يبين لك أن هذا العلم قد يستعمل على هذه الطريقة وقد يستعمل على هذه الطريقة. ولهذا من الفاضل لطالب العلم في علاقته واتصاله بعلم أصول الفقه أن يفهم قواعده قبل أن يعنى ببعض التفاصيل لأجزائه، أن يعرف معنى القياس كحقيقة بحيث يميز أن هذا من القياس المناسب أو المعتبر وهذا ليس من القياس المعتبر. وليس المعرفة هنا بمعرفة حده، إذا حده أو عرفه بأنه الحاق فرع بأصل العلة جامعة بينهما، ولا بتعداد أركانه وأن أركانه 4، ولا بأقسام العلة وأنها تنقسم إلى كذا وكذا. هذا قدر ضروري لا شك، لكن المقصود من فهم دليل القياس فوق ذلك،
بحيث يكون إذا قرأ في الفقه ورجح في الفقه وبحث في الفقه وإذا هذه الأدلة واردة عنده، ويكون فقيها إذا عرف متى يناسب هذه المسألة دليل القياس، ومتى يناسب هذه المسألة دليل الاستحسان، ومتى يناسب هذه المسألة دليل المصلحة المرسلة، ومتى يناسب هذه المسألة دليل الاستصحاب. الآن في الترجيح الأول لبحث المسائل الأصولية يقال الأدلة الكتاب والسنة والإجماع حجة، وقول النظام شاذ، والقياس حجة، وقول الظاهرية شاذ أو خلاف الراجح. ويرجح القارئ أو الباحث أن الاستحسان حجة أيضا مثلا، والاستصحاب حجة، والمصلحة المرسلة حجة. طيب الآن رجحت وجعلت الأدلة 7 أو 10، هذه الأدلة الإلحاقية التي هي بعد النص إذا وردت على مسألة، هل لا بد أن تكون هذه المسألة مناسبة لجميع هذه الأدلة، أو أن بعض هذه الأدلة يصير مقتضيا للنفي والدليل الآخر مقتضيا للإثبات؟ بمعنى المسائل الظاهرة في أدلتها التي دليلها مطابق هذه لا إشكال فيها، لكن إذا جئت لبعض الفروع وجدت أن القياس يقتضي الإثبات، ووجدت أن الاستصحاب يقتضي النفي، أو العكس، الاستصحاب يقتضي الإثبات للحكم والقياس يقتضي النفي للحكم، حسب درجة الاستصحاب. قد يكون استصحاب لحكم الإثبات أو لحكم النفي. ليس الاستصحاب دائما إثباتا، ليس الاستصحاب دائما يكون إثباتا، وإثبات من حيث الحالة المجردة، إبقاء كما يقولون الحكم، لكنه من حيث الموارد قد يرد على قاعدة نفي أو على قاعدة إثبات. الشاهد إذا تجاذب الفرع، يعني تصور إذا تجاذب الفرع دليلان من هذه الأدلة الثانية، من الأدلة الثانية، فاقتضى القياس شيئا واقتضى الاستصحاب ما يقابل هذا الحكم، هنا يبين للإنسان إيش؟ أنه ذو فقه في علم أصول الفقه وليس كذلك. هناك طريقة بسيطة اعتمدها بعض المقلدين، وإن كان التقليد من حيث هو ليس مذموما على إطلاقه، لكن المقصود أنها بسيطة، وهو أنهم يقولون الدليل الأول الكتاب، السنة، الإجماع، الدليل الرابع إيش؟ القياس، ثم يصير عنده أشبه ما يكون بالمعيار المضطرد، بأن القياس يقدم على غيره من الأدلة، وهذا ليس مضطردا، بل هذا هو التأخر عن رتبة الفقه في علم الأصول. ولذلك الأحناف وأبو حنيفة رحمه الله لما جاءوا أو اصطلحوا بعبارة أدق على ما سموه دليل الاستحسان. الآن إذا قيل لناظر في علم الأصول أو باحث في رتب الأدلة سيقول القياس أقوى من الاستحسان، أليس كذلك؟ هذا من حيث التجريد القياس أقوى من، والقياس اتفقت عليه المذاهب الأربعة اتفاقا واضحا، واستعمل عند الأئمة الأربعة وفقهاء المذاهب. الاستحسان موقف الشافعي منه معروف وأصحاب الشافعي. الإمام أحمد كلامهم في الاستحسان فروع الاستحسان ليس واضحا، حتى إن أبا يعلى على جلالته لما بحث الاستحسان قال وأحمد استحسن في بعض المسائل، ثم روى عن أو نقل عن الإمام أحمد بعض الروايات التي قال فيها أحمد استحسن كذا أو يحسن كذا. من هذا ليس المقصود بمنطق الاستحسان الذي هو المعيار المعين في الاستحسان كنوع من القياس. الشاهد أنه قد يبدو لبعض الباحثين أن دليل القياس قد استقر أنه أقوى من دليل الاستحسان، ولو كان هذا
حقيقة علمية، لو كان هذا حقيقة علمية لما وجد دليل الاستحسان أصلا. ولهذا كان حكم الشافعي منطقيا، ما قال القياس يقدم عليه، قال ولا ما يوجد. لأن الأحناف لما جاءوا بمسألة الاستحسان أو بمصطلح الاستحسان ونظموه كمدلول معين، هو في الحقيقة نوع من القياس عندهم، نوع من القياس عندهم. وهذا يؤكد لك ما أشرت له في البداية من أن الأحناف إذا قالوا خلاف القياس لا يقصدون المجازفة بالنصوص تعظيما لإيش؟ تعظيما لإيش؟ للقياس، لأنهم هم الذين أسسوا مسألة الاستحسان كنظرية، مع أنها في حقيقتها عدول عن القياس. أليس كذلك؟ عدول عن القياس الأول. ولذلك تجد أن من أخص صور الاستحسان اللي تكاد تكون قد أجمع عليها عند الحنفية أنها من الاستحسان عند أبي حنيفة وأئمة الحنفية العدول عن القياس الجلي إلى قياس خفي. هو لما كان القياس على هذه الدرجة من الخفاء وأن فيه مادة الإلحاق اصطلحوا على هذه التسمية. وإذا تمانع القياسان الأصل تقوية الجلي، هذا الأصل، لكنهم لعنايتهم بمسألة تعليل الشريعة وتسبيب الشريعة وجدوا أنه قد يعدل عن القياس الظاهر لاتصال القياس الثاني الذي لو تجرد لكان مرجوحا، لكنه اتصل بمرجح قدمه على القياس الأول باعتبار اتصاله لا باعتبار. فلو قدر أن القياس يقدم دائما لما عمل بالاستحسان. كيف تعمل بالاستحسان في مثل هذه الصورة؟ هو أصلا وجد الاستحسان على نظرية العدول عن الأقوى المجرد إلى ما دونه لاتصال الثاني بمرجح. هذا قانونها الأول، ولذلك قانونها الكلي قياسيا، قانونها الكلي قياسيا. وإن كان الاستحسان ذكرت فيه صور متعددة حتى توسع فيه بعضهم وقال من الاستحسان النسخ، وهذا ليس صحيحا، لأن الاستحسان عند الأحناف الذين هم أربابه لم ينتظم بقانون ومعيار واضح. فيه أجزاء أو تقول صور، هذه الصور منتظمة عندهم كما أسلفت، العدول عن قياس جلي إلى قياس خفي لمرجح أو متصل أو قرينة إلى آخره، هذا صورة واضحة. لكن عندهم بعض الصور ما زالت هي محل تردد بين علماء الحنفية، ولهذا لعدم انتظامه لا تجد أنهم يسمونه بصور يكررونها في كتبهم. بعضهم يقول هو 4، بعضهم يجعله 3، بعضهم أوصله إلى 12 صورة، كلها يجعلونها صورا للاستحسان. وهذا موجود في النظريات، بل في الأمور في النظريات المجردة قد ينغلق انغلاقا مطلقا، مثل نظرية الكسب التي أطلقها أبو الحسن الأشعري، ولكنها ما نظمت كمعيار معقول للتطبيق أو للعمل بها. ومثل نظرية الأحوال عند أبي هاشم الجبائي في مسألة الصفات، لما قال أبو هاشم بمسألة الأحوال. ولذلك صارت تسمى النظريات التي لا حقيقة لها أو لم تنتظم كحقيقة، نظرية الكسب ونظرية الأحوال إلى آخره. الاستحسان كذلك ما انتظم انتظاما واضحا، وهذا من الأوجه التي حملت الإمام الشافعي على جلالته أن لا يقبل دليل الاستحسان. لما فعل الشافعي ذلك؟ من جنس المعنى الذي قاله داود الظاهري في القياس. أليس القياس يقوم في جوهره على العلة؟ أليس كذلك؟
فالظاهرية داود وابن حزم والظاهرية بجملتهم يقولون هنا أسئلة: من قال إن الشريعة معللة؟ طيب أثبتت أن الشريعة معللة، من قال إن جميع فروع الشريعة معللة؟ كل الفروع بأفرادها معللة. قد يكون هنالك الأمر المحض. من قال إن العلة مدركة في جملتها؟ من قال إن العلة في أجزائها مدركة؟ من قال إن إدراكها ممكن بانتظام حتى نثبت دليل القياس؟ هذه الأسئلة على العلة هي التي صرفت الظاهرية أن يقبلوا دليلا سماه العلماء الذات بدليل إيش؟ القياس. الشافعي طبعا الاستحسان أضيق من أسئلة الظاهرية على القياس، أضعف من سؤال الشافعي على الاستحسان. الشافعي خشي أن يقود الاستحسان إلى ماذا؟ إلى التحكم وإلى التخرص في الشريعة، ولا سيما أن بعض الأحناف صار يقول فيه هو معنى يقع في نفس المجتهد لا يمكنه التعبير عنه أو الإفصاح عنه. هم ما يقصدون لا يمكنه بمعنى أنه تقدير من عنده وتحكم في الشريعة وتخرص في الشريعة، لا، إنما يقصدون أن المعنى الذي هو المتصل المرجح أو الذي نقل عن القياس الجلي يقصدون أنه ليس مسمى بوجه معين، وهذا في الحقيقة له وجود في الشريعة عن الاستحسان بالمعنى الذي قاله الأحناف. والشافعي رحمه الله وهو الإمام المشهور والمؤسس أو من المؤسسين لكتابة هذا العلم الجليل علم أصول الفقه لم يكن ساذجا رحمه الله وحاشاه عن ذلك لما أغلق القياس بهذه الطريقة، لأنه أراد بذلك صيانة الشريعة عن القول فيها، ولهذا سمى ذلك أصحابه تخرصا. إن القول بالاستحسان يعد من التخرص في الشريعة لأنه ليس له معيار. القياس وضع له معيار، والعلة وضع لها معيار، وإن كان هذا المعيار نسبيا، لكن الاستحسان معياره في النسبية أكثر إغراقا. أكثر الأصول في الأدلة التي فيها نسبية مفرطة هو الاستحسان، ولذلك أغلقه الشافعي اتقاء للتخرص لئلا يختلط على الناظر هذا بهذا، ولا سيما أن الاحتياج إليه في نظر الشافعي سيكون ضيقا وفي الأدلة الأخرى غنية. ولكن إذا نظرت للحقيقة، أليس هناك بعض الفروع التي أقر بها الشافعي وأصحابه عدل فيها عن مقتضى قياس إلى غيره لوجود إيش؟ مرجحات. هذا معمول به عند جميع العلماء وعند جميع المذاهب، هذا معمول به، لكن هوية الاستحسان لم تكن واضحة بمعيارها حتى يعطي الشافعي رحمه الله الحكم عليها مثل ما أعطى على بعض ومثله ما لقيته مسألة المصلحة المرسلة. ولولا جلالة الإمام مالك عند الشافعي لربما تلقت المصلحة المرسلة من الشافعي أسئلة أقوى مما أوردها أو أقوى من الأسئلة التي أوردها الشافعي وأصحابه على المصلحة المرسلة. ولهذا الشافعي وأصحابه يقولون بالمصلحة المرسلة، ولكن المصلحة المرسلة التي يستعملها مالك هي فيها مادة من الشبه بنظام الاستحسان الذي يستعمله أبو حنيفة من جهة عدم انتظام المعيار كتسمية، ليس عند الفقيه نفسه أو المجتهد، لا، هو عنده منتظم. وفي ظني أن عذر مثل أبي حنيفة وعذر الشافعي وعذر مالك في المصلحة وعذر الإمام أحمد في بعض القواعد، وإن كان دونهما في مثل هذا المعنى من حيث الاستعمال لا من حيث الإدراك، عذرهم رحمهم الله بأن الصحابة الذين هم أئمة الفقه لم يحددوا المعيار لتسميته، ولهذا ما تداول ليس الصحابة فقط بل حتى من تلقى عنهم. فإذا نظرت مثلا لأصحاب عبد الله بن مسعود، عرفوا عن ابن مسعود القول في التفسير
في القرآن كله، وعرفوا عن ابن مسعود رضي الله عنه الفقه والفروع والفتاوى والأحكام والوعظ وما إلى ذلك. لكن هذا المنهج الذي يؤكد لنا أنه تصور للشريعة ونظام دقيق لفهم الشريعة، يعني علم أصول الفقه، هو يكون على هذا الوجه من المدارك. ولهذا لا بد لطالب العلم القاصد إلى علم أصول الفقه أن يكون له عناية بإدراكه. فمتى يكون هذا الفرع الذي لم يأتي به نص، لأن النص إذا قضى في فرع من الفروع صار ما بعده من الشواهد والمتابعات الغير مؤثرة في أصل الحكم. وإن كان البحث بعد عصر الاستقرار للمدارس الفقهية توسع في استدعاء كل أوجه الاستدلال، فيستدلون بنص ثم بعده بقياس ثم بأثر صحابي، مع أنه يعلم أن النص لما وجد كان كافيا، وإنه لو ارتفع النص لارتفع الحكم عند جملة من القائلين بذلك، يعني لم تكن العمدة على هذا الأثر أو على هذا القياس. وتجدون أن فقه الصحابة كان يكتفي بالنص الأول في الدليل باعتبار الظهور عند الصحابة رضي الله تعالى عنهم في علمهم وفي فهمهم لكلام العرب. الشاهد هنا أن من أوجه الاختبار المناسبة لمدارك طالب العلم في علم أصول الفقه أن ينظر في الفروع إذا ورد عليه الفرع، هل هذا الفرع يتجاذبه أكثر من دليل من الأدلة التي تسمى بالأدلة المختلف فيها، أو ما يمكن تسميته بصورة أدق النوع الثاني من الأدلة، أم أنها متواطئة عليه. فمثلا هذا الفرع هل القياس يقتضي هذا الحكم، وهل الحكم الذي اقتضاه القياس يصدقه الاستصحاب ومقتضى المصلحة المرسلة، هل هناك استحسان ينازع ذلك أم لا؟ فإذا وجدت الفرع قد أتى موافقا للقياس ولم ينازعه استحسان ووافقه مقتضى القول بالمصلحة المرسلة ومقتضى الاستصحاب، صار هذا الفرع متينا، وإن كان ليس فيه نص. ولكن إذا جاءك الفرع وقد تجاذبه، ليس فيه نص ولكن تجاذبته هذه الأدلة، فالاستحسان يقتضي، فالقياس عليه استحسان ينازعه، والمصلحة المرسلة والاستصحاب كذلك، لا يصح هنا أن يكون التخلص إن صحت العبارة، وهي مقصودة، لأن البعض يستعمل هذا حتى يسلم من التوابع، وإن كانت السلامة الحقيقية التقليد هنا، أن يضع نظام بأن القياس هو رقم 4 في الأدلة ورقم 5 كذا ورقم 6 كذا وعليه فيقدم القياس مطلقا. لا يوجد حتى عند الأحناف تقديم القياس مطلقا، بل حتى الأدلة عند الأحناف اللي هي أقوال الصحابة كما تعرف هنالك مسائل بنى فيها أو بنى أبو حنيفة القول فيها على أقوال الصحابة، فلا يوجد أن القياس دائما يقدم على قول الصحابي، وعكسه كذلك. لا يصح أن يفرض على مذهب الإمام أحمد أنه يقدم أقوال الصحابة مطلقا على سائر أوجه القياس. لما؟ لأن ما يقتضيه القياس قد يقدم على آثار بعض الصحابة. لماذا؟ باعتبار أن القياس هنا جلي، باعتبار أن القياس هنا هو مقتضى الاستصحاب، باعتبار أن القياس هنا هو مقتضى المصلحة المرسلة، فتجد جملة بموجبها صار الراجح في المذهب الحنبلي مثلا هذا القول الذي خالف بعض آثار الصحابة. فلا يوجد بعد الكتاب والسنة، لا يوجد دليل يجعل له رتبة مطلقة من حيث الترتيب، ولا ينتقل إلى الدليل الآخر إلا إذا عدم هذا الدليل. هذا لا تصور له، هذا ترتيب رتبه بعض الباحثين والناظرين، وقد يتوهمون ذلك بسبب
عناية بعض الأئمة ببعض الأدلة كالقياس يجعل الدليل الرابع عند بعض العلماء ويمجد شأنه ويثنى باعتبار ظهور أثره في الشريعة، بس باعتبار أنه واسع القياس. إذا لم يوجد نص فالقياس واسع، لأن الأصل وأخذت هذا كتجريد أن المسألة إما أن يقضي فيها النص أو إيش، أو تلحق بنص، يا تكون المسألة حكمها قضى به النص، أو ماذا إذا تحقق أن النص ما قضى فيها فإيش، فتلحق بالنص. وهذا الذي جعل أبا حامد يقول إن القياس ليس دليل حتى نقول دليل 4 أو 5. القياس منهج في عموم الشريعة ومستعمل في عموم الشريعة، ولهذا حتى دليل الاستصحاب يتصل به، وحتى دليل المصلحة المرسلة يتصل به، وما إلى ذلك. على كل حال هذا منطق نظري أو بحث في النظريات أكثر منه في الفرع الفقهي. فإذا تحقق ذلك فعلم أصول الفقه من أخص العلوم وأعظمها اتصالا بالفقه الشرعي، والأصولي المحقق هو الذي ينطبع عنده هذا العلم انطباعا. وهذا هو الحال التي كان عليها فقهاء الصحابة رضي الله عنهم، الذين ما سموا لنا مصطلحا واحدا أصوليا من المصطلحات التي حدثت بعدهم، ومع ذلك كانوا هم أئمة الاجتهاد وأئمة الإلحاق وأئمة القياس وأئمة التفريع وما إلى ذلك، وفقههم متين على القواعد. ولهذا لما جاء الفقهاء والأصوليون من بعدهم وبخاصة الأحناف وجدوا أن الفروع التي قالها أئمة الكوفة ومصدرها في الجملة من مدرسة ابن مسعود وجدوها هي التي تنظم لك فروع. فعندهم فروع الاستحسان وفروع المصلحة المرسلة والفروع التي تدخل في باب القياس وفي باب الاستصحاب وما إلى ذلك. هذه السعة الفقهية لأن الصحابة عندهم هذا العلم الجليل هو علم ايش؟ عندهم علم انطباعي، ويعرفون تراتيب الأدلة وطرق الإلحاق الشرعي، وهذا هو الفقه، وهذا هو الدعاء أو جملة من هذا المقام من جملة الدعوة التي دعا بها رسول الله عليه الصلاة والسلام لعبد الله بن عباس كما في الصحيح وغيره لما قال اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل، وعلمه التأويل، لأنه في القرآن هو تأويل وبيان لحقائقه، وهذا من تعظيم القرآن. النبي صلى الله عليه وسلم سمى أمره تأويلا باعتباره تحقيقا، والتأويل هنا الحقيقة والعلم المحقق في هذا. المقصود هنا أنه يبين لنا هذه الدرجة، مع أن هذا العلم لما كثرت اصطلاحاته باعتبار أنه علم نشأ على الاصطلاح، يعني مسألة يحرم ولا يحرم ويجوز ويجب هذا مصطلح موجود حتى زمن الصحابة، لكن المصطلحات اللي مستعمل في الفروع الفقهية كأحكام، لكن مصطلحات علم الأصول هي مصطلحات نظمت بعد ذلك. فيقال فيه إن الناظر في هذا العلم إما أن يدرك أنه من ذوي الجمع فيه هذا، وإما أن يتوهم لكثرة معرفته بأسماء اصطلاحاته وأسماء مسائله فيتوهم أنه محقق في هذا العلم، أو يتوهم أن هذا هو التحقيق في هذا العلم. ومما يقتضي عدم الكشف عن هذا التحقق عدم اتصال صاحبه أو الناظر فيه بعلم الفقه، وإلا إذا استعمل علم الفقه وكما قلت جاءته الفروع الفقهية وصار يورد السؤال على أصوله وعلى علمه بعلم الأصول، هذا الفرع يتصل بأي الأدلة ويتصل بأي درجات الدلالات، ثم ينظر في التنازع وينظر في التطابق. إذا استعملت هذه الأصول التي درستها وعرفتها وجئت لهذه الفروع التي فيها التجاذب ووجدت أن تمييزك فيها بين
من جهة الأدلة وتطابقها أو تجاذبها أو تنازعها أو تنازع الفرع في فهمك لها، ومن جهة الدلالات، فهذا يدل على فقه في الأصول. قد يقول قائل: هل يصح أن نقول تنازع الأدلة؟ وهل الأدلة تتعارض؟ نقول هي أدلة في تسمية المصطلحين على تسميتها أدلة، وإلا الدليل الشرعي المجرد لا يتنازع، وذلك لا يمكن أن نفرض هذا في تعارض الكتاب والسنة أو تعارض بعض القرآن مع البعض. هذا لا وجود له، ولا يصح حتى التعبير به، حتى لو قيل في فهم المجتهد إجلالا للنص ولكلام الله ورسوله. لكن هذه الأدلة إنما قيل بالتنازع باعتبار أن الدليل نفسه بذاته مركب من الاجتهاد، هو ليس متمحض هو ليس متمحضا شرعيا، ما من دليل منها إلا وهو مركب من من مادة اجتهاد، وإلا لو تمحض شرعيا لكان النص. ولهذا النص لا يفرض فيه مسألة التنازع بين أدلة النص نفسها، وما قاله بعض العلماء رحمهم الله من تعارض الأدلة، وإذا هذا كله ما كان ينبغي التعبير عنه أصلا، وهي حال شاذة لبعض المكلفين في عقل المجتهد الذي وصل إلى اسم الاجتهاد لا تتعارض عنده الأدلة بهذا المصطلح بتاتا، لا تتعارض عنده الأدلة. ولم يوجد في كلام الأئمة المجتهدين من الفقهاء من السلف الأول وحتى من بعدهم أنهم توقفوا في مسائل باعتبار تكافؤ الأدلة، يتوقفون باعتبار عدم التبين. هذا صحيح، وإن كان قليلا توقف موجود في الفرع الفقهي، بس ما يسببون التوقف لا، ما يسببونه بما يسمى تكافؤ الأدلة اللي موجود عند الفلاسفة وبعض النظار، يتوقفون في مسائل في علم النظر أو الفلسفة ويقولون السبب في التوقف ليس عدم التبين. التوقف لعدم التبين منهج شرعي وموجود في القرآن: ولا تقف ما ليس لك به علم وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. لكن في توقف يقولون خلاص استكملنا البحث، ولكن الأدلة متكافئة. هذا لا وجود له في الشريعة أصلا، ولا يسبب به البتة، كتوقفات مالك في بعض المسائل ما يقال تكافؤ الأدلة عند مالك، إنما عدم الترجح أو التبين عنده في المسألة وليس غالبا عليه. هذه المقدمة الرابعة الثالثة. نعم، المقدمة الرابعة، وربما نختم بها لضيق الوقت. كيفية تحقيق الملكة في علم الأصول. قد يقول قائل إن تصورنا في الجملة معنى الملكة العلمية، وتصورنا أقسام العلوم، وتصورنا علاقة الملكة بعلم أصول الفقه، فمن المقدمات اللازمة، وإن كانت كما قلت ليست متممة لهذا الموضوع، الموضوع طويل وفيه مقدمات كثيرة، لكن لا يسع الوقت للحديث عنها الآن، فنختم بهذه المقدمة التي قد تكون مفتاحا لهذا الموضوع مناسبا، في كيفية تحقيق الملكة العلمية الأصولية. هذا التحقيق مبني على ركنين: الركن الأول قدر أو خلق وفضل من الله محض، أن الله آتى هذا الإنسان الفقه وآتاه الملكة في هذا العلم، ولهذا كان أبو حنيفة لا يجارى في الفرع الفقهي وفي الأصول وفي مسألة الاستحسان، وهو الذي أنشأ هذا المصطلح وإن كان مستعملا قبله، لكن كما تعلمون لم يكن ذا باع واسع في علم الحديث من حيث الرواية ومن حيث الحفظ، بل قال من قال في حفظ أبي حنيفة كما تعرفون تكلموا في حفظه. وهذا يبين لك أن الملكة أنواع، وقد يؤتى الإنسان ملكة في شيء ولا يؤتى الملكة
في شيء آخر. فهذا القدر الأول والركن الأول هو طبع وخلق من عند الله. وحتى الأخلاق التي هي أقرب للحساب فيها الجبل، أليس كذلك؟ ولذلك العرب حتى في جاهلية كانت تعرف هذا ويعرف الناس بهذا، وما زال هذا معروفا أن البعض يطبع. تجد الأولاد وهم صغار ما بعد تعلموا وتربوا تربية واحدة، هذا في طباعه سكينة وهذا في طباعه شدة وإلى آخره. فهذا من ابتلاء الله وفضل الله لعباده. وقد يبتلي الله بعض العباد ببعض النوع من الأخلاق وما إلى ذلك. هذه أمور ترجع إلى حكمة رب العالمين سبحانه وتعالى وإلى عدله وفضله، ولا يظلم ربك أحدا وله الفضل على عباده أجمعين. إنما المقصود أن هذا الركن ينبغي التمييز في جملته. فإذا كنت لم تؤت هذه الصفة فالتقحم فيها والإلحاح عليها قد لا يكون حكيما. وأقول حكيما ولا أقول صحيحا. حكيما باعتبار أن الإنسان يبحث فيما آتاه الله وما مكنه الله فيه، كما قال الله جل وعلا ليبلوكم فيما آتاكم، وهذا منهج شرعي. ولذلك كما جاء في الصحيح لما رأى رسول الله عليه الصلاة والسلام من أبي ذر أنه سأل عن الإمارة أو في نفسه شيء من ذلك، ماذا قال له؟ قال يا أبا ذر إني أراك ضعيفا وإني أحب لك ما أحب لنفسي، لا تعمرن على اثنين ولا تولين ما لا يتيم، لا تناسب حاله. فإذا القدر الأول قد يقول قائل إذا كان من خلق الله سبحانه وتعالى وهو من أمور الربوبية في خلق الله لعباده وصفاتهم، نقول هذا ليبلوكم فيما آتاكم. طبعا ليس المقصود الوجود والعدم، هو مثل ما قيل في أول المجلس الظهر ما في وجود وعدم في الملكة، ما من أحد إلا عنده درجة من القابلية. فإن كانت الدرجة هذه درجة مناسبة فاعلة فأقبل على هذا المعنى بالاكتساب اللي هو الركن الثاني. وإذا كانت هذه الدرجة ضعيفة في أصل تكوينها فلا ينبغي للإنسان أن يلح ليحولها بالقوة والاكتساب إلى قوية، مع أنه قد أوتي ملكات أخرى قد أهملها. ولذلك لا يحصل. فمعرفة الدرجة التي هو عليها من حيث الملكة هذا مهم. الدرجة الثانية أو الركن الثاني هو الاكتساب في كيفية تكوين الملكة الأصولية. فمن كان عنده الركن الأول بدرجة مناسبة وهو الطبيعي أو الخلقي الأول فيأتي الاكتساب بأوجه. قد يتبادر أن الاكتساب بقراءة كتب الأصول مباشرة، وهذا قطعا أنه موجود، لكن هل هو المعنى الأول لتحقيق الملكة الأصولية؟ لا، ليس هو المعنى الأول. المعنى الأول التصور لمفصل أدلة الشريعة، المعرفة بالقرآن. ولذلك حفظ القرآن هو في بناء هذه الملكة الأصولية، لأن الأصول هو فهم ليس فتوى. الأصول هو مقدمات لفهم وإنتاج أحكام الشريعة. ولذلك الأصولي لا يعطي في الأصل الحكم من حيث الفتوى ومعرفة الأحكام المجملة ليست المفصلة. الفقه هو الذي يعنى بالحكم المفصل كما نعلم، أو كما اصطلحوا عليه بتعريفهم لعلم الفقه وعلم أصول الفقه. فالمعرفة بمفصل أدلة الشريعة، والمقصود بالأدلة هنا المعرفة بالقرآن والمعرفة الواسعة بالسنة، وعدم قصر المعرفة بالسنة على ما سمي عند المتأخرين رحمهم الله بأحاديث الأحكام، بل البناء على المنهج الذي كتب عليه المتقدمون، وإن كانوا أعطوا الأحكام اختصاصا باعتبار أنها عليها مدار أكثر التشريع، لكنهم ما تركوا الأبواب الأخرى من السنة ولهم ترتيب فيها وفقه فيها، كما هي طريقة الصحيحين والسنن ومسند الإمام أحمد وموطأ مالك إلى آخره.
والمعرفة بمفصل السنة يعطي الفقه الواسع للباحث. وكذلك من باب أولى كما سبق المعرفة بحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى ومعرفة المقاصد أو المعاني الكلية على الآيات. الاكتساب الثاني حسن النظر في كلام العرب، حسن النظر في كلام العرب، في شعر العرب وبيان العرب وفي بلاغة القرآن. النظر في القرآن ليس باعتبار النظر في القرآن كما نعرف باعتبارات، قد تصل في النظر بالقرآن إلى المعنى الفقهي كما سميت بكتب التفسير المعنية بالأحكام، أو بالمعنى العقدي أو ما إلى ذلك. هنالك نظر في كتاب الله في بلاغة القرآن الذي هو معيار البلاغة وهو الحاكم على البلاغة، ليس الحاكم على البلاغة شعر الشعراء. البلاغة وجدت أو أعظمها وأجلها هو ما في كلام الله الذي لا يستطيع البشر أن يقولوا مثله. لكن إذا جئت لترتيب الكلام في كتاب الله وتفصيل الكلام في كتاب الله، وكما قال الله جل وعلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق، هذا وأحسن تفسير. هذا الحق في بلاغته وفي تشريعاته وفي آدابه وفي أحكامه، لكن من ضمن ما تضمنه القرآن من ما يسمى بالإعجاز هو البلاغة التي نزل بها والبيان الذي نزل به في ترتيب التشريع وفي تسبيب الأحكام وما إلى ذلك. هذا التبصر في كلام الله جل وعلا هو الاكتساب الثاني بعد المعرفة بالكتاب والسنة وبالسنة على قدر الإمكان. المعرفة أو الاكتساب الثالث إذن في كلام العرب، وأخص ذلك أو قبل ذلك بعبارة أدق، قبل ذلك المعرفة ببيان القرآن، ثم في كلام العرب من جهة شعرها وبيانها إلى آخره. ولكن الأصل في البيان هو القرآن، الأصل في البيان هو كتاب الله سبحانه وتعالى. ولهذا الشافعي لما كتب في أصول الفقه ذكر مسألة البيان العربي كثيرا واعتنى بها في كتابه المشهور والمعروف بالرسالة. الاكتساب الثالث القراءة في كتب الأصوليين، ولا سيما الكتب التي كتبت على سبيل النظرية. ولا يكون المقصود في تأسيس هذا العلم طبعا بعد معرفة أوائله التي قد تمشي بمختصرات كالورقات ونحوها، هذه درجة ابتدائية محضة، يعني لا نتكلم في دائرتها، نتكلم عن الدرجة التي فوقها، العناية بالكتب التي تعنى بصياغة هذا العلم كنظرية، وأنه ليس علما متجزئا منفكا. الفروع الفقهية هذا الفرع يختلف عن هذا الفرع، الفروع الفقهية يختلف هذا الفرع عن هذا الفرع. لكن الأصول لا، الأصول هي عبارة عن نظرية يحتاج المستوعب لها أن يعرف هذه الأحكام الفقهية ماذا يتصل بها من الأدلة وماذا يتصل بها من الدلالات. ترى كل فرع فقهي عليه دليل، لا بد أن تجري على الدليل ماذا يتصل به من أصول الفقه، لا يعطيك الثبوت. هذا عند المحدثين أليس كذلك؟ لأن الدليل القرآن هذا بداهي الثبوت، متحقق الثبوت قطعا. السنة فيها الرواية التي قد تكون ضعيفة أو غير ذلك. الثبوت هو بحث عند المحدثين أليس كذلك؟ عند الأصوليين علم الأصول ماذا يعطيك سواء في دليل القرآن أو السنة؟ إن كنت تنظر في نص فهو يعطيك لابد أن تلقي سؤالا اللي هو جهة الدلالات، وهذا كما تعرفون مراتب ومتعلقات واسعة. وإن كنت تبحث فيما ليس على النص فيأتيك تجاذب ما يسمى بالأدلة وهي النوع الثاني. هذا السعة في الطلب على الفرع، يعني الفرع عليه تعلقات متعددة من جهة دلالاته ومن جهة أدلته. متى يكون أصوليا فقيها؟
إذا أحسن انتخاب أقرب الدلالات مناسبة وأقرب الأدلة من القياس والاستحسان والمصلحة إلى آخره، أقربها مناسبة. ولهذا سمي هذا الفعل إيش؟ لا، سمي هذا الفعل سمي الاجتهاد، أليس كذلك؟ وكيفية الاستفادة وحال المستفيد سمي، هذا هو الاجتهاد. الاجتهاد أن تأتي لمسألة ثم تنظر إن كنت تنظر في النص تنظر في درجة الدلالة بعد أن تكون حققت مسألة إيش؟ الثبوت، إما في القرآن بديهيا أو من علم الحديث في الروايات. وإذا كنت تنظر بعد النص فتنظر في أدلة الإلحاق الذي يمكننا أن نسميها بأدلة إيش؟ هي أدلة الإلحاق اللي أشبه ما يكون أبو حامد يقول إن القياس عام في الشريعة، لأن المصلحة المرسلة حقيقتها إلحاق. وأنا ما تأذن لي لأنه فتحت لك المجال فتحت لغيرك، الله يكرمك. القياس هو إلحاق صحيح، لكن أيضا حتى الاستحسان إلحاق، وحتى المصلحة المرسلة إلحاق، والاستصحاب إلحاق وما إلى ذلك. فهذه الأوجه الواسعة إذا كنت قد تلقنت علم الأصول تلقنا ورتبت له نظاما عدديا رياضيا هذا يقدم على هذا، وقع الخلل كثيرا. وهذه الدرجة من فقه علم الأصول فيها شبه بفقه علم العلل في علم الحديث، الذي يعني علم الحديث درجاته الأولى تمشي في القانون الرياضي، لكن ليكون محدثا يأتي بعدين الدرجة المبنية على التنازع. ولذلك تجدون في التفرد مثلا لا يوجد في التفرد في علم الحديث أن المتقدمين من المحدثين على مذهب واحد أو على مذهبين أو على ثلاثة، منهم من يقول بقبول التفرد مطلقا من الثقة، أو أنهم أجمعوا على رده، أو أجمعوا على قبوله، أو أنه فيه مذهبان. من يقول فيه مذهبان هذا خطأ، لأنه إذا قال فيه مذهبان من الذي قال بقبول التفرد مطلقا والتزم به من المحدثين؟ ومن الذي قال بإيش؟ برده مطلقا والتزم به من المحدثين. ما من محدث متقدم إلا ويقبل التفرد تارة وإيش؟ ولا يقبله تارة. قد يرجح كلامه أو يقال طريقة أحمد هنا أرجح من طريقة ابن عيينة أو ما إلى ذلك، هذا مثل ما يقال في الأمور الفقهية ويبقى نسبيا. لكن كمنهج ما عندهم في التفرد قاعدة واحدة بتاتا، ما عندهم في التفرد قاعدة واحدة بتاتا. حتى لما جاء النظم المتأخر، طبعا يقال أحيانا يقال المتأخرون يقولون كذا، ما في ترى في المتأخرين قاعدة كلية مؤكدة، لكن لما وجدوا في كلام المتأخرين يقولون زيادة الثقة مقبولة ويتوسعون فيها، حمل على أنهم لا يراعون التمييز في التفرد، أي ما يضاف لمذهب المتأخرين. مع هذا قد يكون فيه قدر من المبالغة. هو التفاوت بين المتأخرين والمتقدمين موجود في الدرجة العلمية، لكن التفاوت كمعيار هذا ليس مؤكدا، بمعنى أن المتأخرين ما وضعوا معيارا صريحا في مخالفة منهج المتقدمين حتى نقول هذا معيار وهذا إيش وهذا معيار آخر. أنا عندي رحلة للمطار لا بد أن نذهب الآن إن شاء الله. فالمقصود أن هذه الاكتساب من جهة القراءة في كتب الأصول، ويعنى بكتب الأصول من هذا النوع التي فيها نظرية واسعة في هذا العلم وتحقيق، وابتداء برسالة الإمام الشافعي وهي أجل ما كتب في ذلك، وما بعد ذلك من الكتب. الأخير وليس أخيرا من حيث القاعدة العلمية ولكن أخير من حيث الوقت هو القراءة في الفروع الفقهية واختبار الأصول عليها كما سبق
بعض الأمثلة أو بعض الترتيب له، ليكون الناظر في علم الأصول يربط هذا العلم بمتعلقه وبنتيجته، باعتبار أن علم الأصول مقدمة وأن الفقه إيش؟ نتيجة. فيختبر هذه المقدمات كيف يحصل منها النتائج، فإن تحصل منها النتائج على منهج صحيح لا يقوم على القانون الرياضي المطلق الذي يقول القياس دائما يقدم بعد النص، وثم كذا ثم كذا ثم كذا، أو هذا مذهب أبي حنيفة ومذهب أحمد العكس، يقدم قول الصحابي مطلقا على القياس. هذا توهم في علم الأصول وحتى في المذاهب الفقهية. نكتفي بهذه الدرجة من الموضوع، وإن كان الاجتزاء ظاهرا فيه، لكن نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتيسر إن شاء الله بعض اللقاءات لإتمام هذا الموضوع، كما نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا الفقه في الدين والإخلاص لوجهه الكريم، وأن يجزيكم خيرا، وأن يجزي الإخوة المشايخ الذين رتبوا هذه الدورة وفرع وزارة الشؤون الإسلامية والمكتب التعاوني، كما نسأله أن يوفق ولاة أمور